السلام عليكم خوتي خواتاتي، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ كيف دايرين؟ مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم هميزات وفاء. اللي بغى يبيع شي حاجه ولا يكريها ولا يرهنها او اشهار يتواصل معايا في نمره الهاتف ديالي 06 17 02 97 69. عافاكم صوروا ليا بالعرض ماشي بالطول باش التصوير كتحق الاتات ديالكم. واسمحوا لي على الفيديو اللي حطيت البارح والبارح كان جاي فيه الصوت ديال الدراري الصغار، حيت انا كنت في الباديه، كنت عند لاله، كنت مسافره والدار تبارك الله كانت عامره، راكم عارفين العطله. واخا كنبعد عليهم واخا بزاف د الحاجات ما كيجيني داك الصوت في الفيديو، سمحوا لي بزاف بزاف. المهم يا بسم الله نتوكلوا على الله. هاد السيده كاينه في مدينة كازا، كتبيع هاد الصالون كامل ابار الزربيه والطبله د الماكله. كتبيع غير الطبالي ديال سدادر العود بالكوان ديالهم، بالمضارب، بالحوفه، بالطلامط وطبيعه الحال حتى الخدادي والمساند. كتقول باللي مازالين نقيين، مازالين جدادين في حاله جيده. بالنسبه للميتراج ديالهم كاين في الفيديو هو والثمن والمدينه. نمرة الهاتف ديالها 06 35 03 17 03. اللي بغى شي حاجه يتواصل معاها. مرحبا والف مرحبا. السلام عليكم. انت اختي عندي هاد الماكينه بغيت نبيعها، ها هي مازال نقيه وزوينه خدامه. كتخدمي بها فوق الطابله، ملي كتسالي كتجمعيها وديريها في شي هذا لافاليز، ولا ديريها تحطها في شي بلاصه ما فيهاش الطابله. هذه هانتي هي خدامه، شتيها عندها الموتور، شتيها ها هي كتخيط مزيان الشكل ديالها، شتيها ها الموتور ديالها تيركب هنا، ها هو الموتور ديالها. كتحطي عليه رجلك وكتخدمي بيه، شتي كتخدمي بيه. ها هي ولا مارك ديالها، ولا مارك ديالها. هذه كنقول فيها 6000 ريال. هاي ما بقيتش انا كنخيط وقلت غنحيدها عليا باش ما تبقاش ليا هنايا. اللي بغاها مرحبا، ها هي 6000 ريال كنقول فيها. سلام اختي، كي دايره؟ بخير لاباس؟ اختي عندي هاد لاسبيراتور، ها هي لا مارك ديالها افيتي، شي حاجه زوينه. الموتور ديالها باقي نقي، الموتور ديالها اختي باقي نقي، كتجبد مزيان. الفلتر ديالها كيف كتشوفي ها هو راه نقي كيشعل. معاها هاد الشطابه هادي باش كتشطبي، ومعاها اختي هاد البياسه هادي باش كتجبدي القنات وهكا الشراجم. لي بغا ديالها كيف كتشوفوها من الانوكس، كتمونطا وكديمونطا، يعني كتكبر وكتصغر. ها هي شي حاجه زوينه نقيه. هنايا كاين هاد لارونش ديالها حتى هي كتجمع من هنا. هاي كيف كتشوفي. المهم صغيره وعمليه في نفس الوقت، شي حاجه نقيه وزوينه. واللي بغيتها مرحبا. كتطلع فيها 350 قابله للتفاوض. 0679 70 0141 البيضاء الولفه، دار بيضاء بطبيعه الحال. اللي بغيتها مرحبا. عليكم اختي، كي دايره؟ بخير لاباس؟ اختي عندي هاد لاسبيراتور هادي لا مارك هيرابيل. هاي اختي شي حاجه زوينه مازال نقيه. هاي اختي لا مارك ديالها راه فرنسا، كيف كتشوفوا الموديل لا فرانس. من هنايا كتشعلوا من الخلفه صراحه كتشد مزيان. بالنسبه لهاد لاسبيراتور فيها بزاف ديال الخصائص، عندها بزاف ديال لي زوبسيون صراحه. كتشطب لو فوتوي، لا فواتور، يعني لاهوز ديال هذا لي كانابي، شي حاجه اللي زوينه كتعزفي بها السقف، كتشطبي بها. الطريقه ديال التشطيب ديالها زوينه، يعني هكا كتمشي سلسه ما فيهاش يعني شي مشكل. هنا عندي كذلك هاد لاكوش، هذا ممكن
تخدمي به هكذا، يعني كيمشي هكايا القناه، كتسبيري بها بزاف ديال الحوايج، فهمتي، كتسبيري بها بزاف د الحوايج. هذا تيركب هنا الا بغيتي هذا تيركب هنايا. عاد كتطوليه، ممكن تعزفي بها القناه. ممكن كذلك عندها هاد لابغوس هادي كتجبدي بها داكشي كيكون في لي كانابي. كذلك هادو القناه ديال السدادر لي كانابي ولا حتى الحاشيه ديال السدادر. هذه بالنسبه للشراجم، كذلك هذه بالنسبه للشراجم. لا فواتير كذلك. المهم شي حاجه اللي زوينه ونقيه، شي حاجه اللي زوينه ونقيقيه اللي بغاتها. هنا عندي كذلك العلاقه ديالها، ممكن كتضربيها في الحيط وكتعلقي من فيها لاسبيراتور ديالك من هنايا، صافي كتجي معلقه هكا في الحيط هكا. المهم هذه العلاقه ديالتها. لاسبيراتور كتجر مزيان، شي حاجه نقيقيه. هنا فقط كان فيها واحد الشقيق ودار لها واحد شويه الكولا، يعني شاده مزيان، شي حاجه اللي مزيانه. والثمن ديالها دابا معروف، يعني 24,000 ريال اللي دخل الانترنت راه دايره 1200 درهم. المهم بالنسبه لهاد لاسبيراتور كيف قلنا ديال فرنسا كنطلب فيها 350 غير قابله للتفاوض. 0679 46 0141 البيضاء الولفه اللي بغاتها مرحبا. اختي كي دايره بخير؟ اختي عندي هاد الكونات هادو ديال الوليدات الصغار، ها هما اختي. هادي راه شي حاجه زوينه هكا، كتمشي في لابوسيت، كتمشي كونه للدار، كتمشي في لابوسيت، كتخرجي بها البيبي. ها هي اختي لتحت ديالها باقا نقيه. لا مارك بيبي كونفورطابل، شي حاجه زوينه. المهم اللي بغاتها مرحبا. ها هي فيها الكاش ديالها، كتنعسي فيها الدري الصغير ولا هكا البنيته. الكري الوين كيمشي مع بنات ووليدات. كاينه هذه اورانج حتى هي بهذا الشكل هذا، كتهزي فيها البيبي ديالك كتخرجيه فيها، حتى هي فيها الكاش ديالها، ممكن تحيديه تقدري تنعسي فيها الوليد ولا البنيته في الدار وتخرجيه بها. كذلك عندي كذلك هذا الكرسي هذا ديال لا فواتور، ها هو شي حاجه زوينه، ممكن تطلعي معاك حتى للدار. عنده رجيلات هكا باش كيوقف، ممكن تجلسي هكا في الدار، ممكن الطوموبيل. كذلك كاين هذا، ها هو حتى هو باقي نقي وزوين، حتى هو ديال الطوموبيل. المهم هاد البياس كله اللي كتشوفوا فيه كله كنطلب فيه 100 درهم في البياسه. اللي بغات شي حاجه مرحبا. 0679 40 0141 الولفه. اللي بغات شي حاجه مرحبا. اي بياسه هنايا كنقول فيها 100 درهم، اللي بغاتو مرحبا. السلام عليكم. اختي عندي هاد لاسبيراتور هادي لا ماكروويطا فرنسا، شي حاجه زوينه نقيه 1900 واط. ها هي اختي شي حاجه يعني كتجبد مزيان، كتسبيبي بطريقه زوينه. الليبره ديالها من لينوكس، كتمونطا وكديمونطا، يعني كطوال كتقصر. الشطابه ديالها صحيحه تبارك الله ما شاء الله. فيه هاد هكايا كتسبيبي بها القناه هادي ديال الشراجم من القناه، ممكن تصلح بزاف د الحوايج. هنايا ملي كيتجمع الخيط ديالها لارونش ديالها طويله بزاف، يعني شي حاجه نقيه وشي حاجه زوينه. اللي بغاتها مرحبا. بالنسبه للمعلومات الخاصه بهاد لاسبيراتور هادي كيف قلت لكم شي حاجه ديال بابا راه كتكون زوينه. المهم الناس اللي ديجا خداو لاسبيراتور ديال شينوا غادي يعرفوا علاش كنتكلم. بالنسبه لماركه روين طرا فرنسا كيف قلنا كنسكن في البيضاء. 0679 40 0141 كنطلب فيها 400 درهم غير قابله للنقاش. شي حاجه مزيانه. هنايا ما فيها هاد هكا، يعني كتحيد ليها هاد سميتو، غير كتضغطي على هاد البوطون، ممكن تشد ليه صافي، كتضغطي على هاد لي بوطون هادو باش كتجري هاد سميتو، كتحيديه التيو ديالها وكتطلقي، كتسمعي ديك الطق صافي. المهم بالنسبه للاسبيراتور راه فيها يعني البروميير دوزيام طروازيام، شي حاجه اكسترا وزوينه. اللي بغاتها مرحبا.
السلام عليكم اختي، كي دايره؟ بخير لاباس؟ اختي عندي هاد الكونه هادي، ها هي هنا اختي فيها جوج ديال الرويضات، هما مفرانين فيهم الفرانات، ومن الجهه الاخرى رجيلات ما فيهاش ما فيهاش رويض، فيها هاد لعيبه هكا ملي كطلعي ملي كيخرج الوليد ولا هكا كيبغي يلعب. ها هي اختي كيف كتشوفوا راه كتمونطا كديمونطا، باقا نقيه ما فيها حتى شي مشكل، ما مشبكه ما حتى شي حاجه، نقيه حتى التصبين راه مصبنه. ها هي اختي كيف كتشوفوا، اللي بغاتها 200 درهم غير قابله للتفاوض، 0679 76 0141 الولفه قصبه الامين. اللي بغاتها مرحبا بها. هاي كتشوفوا في اللون الخضيضه بيستاج، شي حاجه زوينه نقيه، كتخصها غير هكايا الفريش اللي غادي ديري للبيبي ديالك وتكون ان شاء الله مريحه ليه. السلام عليكم. بغيت نبيع الطابله ديال الحديد، ها هي باقا نقيه ما فيها حتى ضربه حتى شرطه حتى حاجه، صحيحه. العود ديالها اللي فوقاني شوك صحيح. ها هي طالبه فيها 250 درهم والثمن قابل للتفاوض. بغيت نبيع هاد السيبوره ديال التلفازه، ها هي باقا في حاله جيده، كتعلقوا فيها التلفازات، باقا جديده نقيه ما مستعملاش. ها هي ديال التلفازات، الثمن ديالها 30 درهم. وهاد المجر ديال البلاستيك ديال 6 ديال الطاوله، فيها 6 ديال الطوابق، هما كبير هو باقي في حاله جيده، الثمن ديالو 200 درهم. وبغيت نبيع هاد الكوافوز، ها هو فيه جوج طوابق، هذا والمجر منهم جوج، عود شوك ديالهم قاصح مع المرايه ديالهم، ها هي الجاجه ديالهم هما منهم جوج، طالبه فيهم 100 درهم بجوج. اللي بغى اي حاجه يتصل بالرقم 0607 82 72 76 الدار بيضاء. عليكم اختي، عندي اختي وهاد الكوكوط هادي راك ديجا حطيتها، واحد السيده دارت معايا نيت باش تاخدها. المهم قالت لي خليها ليا تنجي ليها راني كاينه في العروبيه، المهم ما جاتش ليها، ها هي نعاود نحطها. كانوا عيطوا عليها الناس وقلت لهم راه تباعت. هانتي اختي ها هي الماركه ديالها، ها هي باقا جديده ديال السيطره. هانتي اختي هانتي اختي داكشي ديالها، الكين ديالها، الصفاره ديالها باش كتقلبوا هادي. هانتي كما كانت كتقبل راه كانت طاحت ليا الغراقه فيها واحد الضغيطه، ها هي ماشي شي حاجه، راه يمكن ليها تصايب هاد الضغيطه هادي، ها هي باش تبان مزيان الناس. المهم اختي هذه اللي بغا ان شاء الله هي ب 3600، ها هي ديال السيطره باقا جديده، غادي الدريبه اللي فيها اللي طاحت ليا الغلاقه والضربات صافي. المهم اختي اللي بغا ان شاء الله يعيط ليا ويكون خير. ها انت اختي، وعندي هاد الديكورات هادو، ها هما هادو ماشي دوك الصغار اللي كيتباعوا ب5 دراهم، هادو راه كبار، راه كيديروا ليهم 10 دراهم ولا مع 260. ها انت اختي اللوينات ديالهم اللي فيهم، هانتي شوفوا قداش في يدي، هادو راه كبار ماشي دوك الصغيورين. هانتي اختي هادي يد، المهم اختي هادو دايره لهم 8 دراهم الواحده. عندي اكثر من هاد الشيء هذا، اللي بغاهم يعيط ليا ونجيبهم ليه ان شاء الله. اللي بغى شي حاجه مرحبا بها اختي. نمرة التليفون 0664 01 21 51. شكرا اختي. كازا برنازي. السلام عليكم، كي دايره اختي؟ لاباس عليك؟ بخير هانيه. انت اختي عافاك عندي هذا الريدو هذا، ها هو راه كبير،
هانتي اختي الثوب ديالو صحيح والثوب ديالو زوين وثقيل. هانتي اختي هو باقي نقي. هانتي اختي هو في بلو مارين مغلوق. هاو تبارك الله راه كبير اختي. هذا ان شاء الله طالبه فيه 60 درهم. هاو اللي بغى ان شاء الله مرحبا بيه. هانتي اختي عندي هذا ما لقيتش فاش نعلقه. هانتي اختي هذا اختي راه المهم كيقولوا ليه جوهره والله اعلم. المهم دير بحال جوهره. هانتي ثوبو صحيح. هانتي باش يبان مزيان. هانتي اختي ها تا هو راه طويل. هذا ديال شرجم واحد اللي عندو شي شرجم. هانتي اختي هذا اختي تا هو 60 درهم. هانتي اختي وعندي حتى هادو هما هادو جوج. هانتي اختي هادو راه جوج اللي بغاو ما يلصقهم بجوج وغيديرهم في الشراجم. اللي عندو كل شرجم بوحدو غيديرو في كل شرجم بوحدو. المهم اختي هادو راه جوج. حتى هما راه طوال. طوال مشبكين. هانتي اختي المهم اختي هادو تا هما 60 درهم. هانتي اختي وعندي هادو اللي عندها شي بيت النعاس ولا شي جوج شرايجمات راه جوج هادو. هانتي اختي راه جوج فيهم هذا التحتاني الفوقي ديالو هما راه طوال. تا هادو اختي 60 درهم. المهم اللي بغى شي حاجه مرحبا بيه. نمرة التليفون اختي 06 64 01 21 51 كازا اختي. شكرا. هاد السيدة كاينة في مدينة كازا كتبيع هاد الزربية اللي كتقول غير ما جاهاش القياس. كتقول باللي راها مازال نقية في حالة جيدة ما فيها حتى شي ديفو. الميتراج ديالها 2 متر فاصلة 40 سنتيم على 1 متر فاصلة 60 سنتيم. ثمن 600 درهم. مدينة كازا. نمرة الهاتف 07 77 56 72 21. اللي بغاها يتواصل معاها. السلام عليكم. اختي عندي هاد الصاك هذا ها هو هذا. اختي عندي هو راه جديد. هو عندي هذا اختي ها هو هذا اختي. عندنا كله بحال. هنا عنده هاد الزواقه هذا هو اختي طالبه فيه 30 درهم. وعندي هاد السويك هذا عاود حتى هو هادشي. عنده الشنطه هذا عنده السلسله هنا. عنده جوج سلسلات. السلسله هنا هاي السلسله تا هو 30 درهم. نمرة التليفون 06 99 23 14 59 طالبه هذا السبات. شكرا.
السلام اختي. وعندي هاد البيجامه هادي موبره رطبه بحال الحرير، فيها الالوان من الداخل. ها التيكيت ديالها راه فيها الالوان وفيها لي طاي. ها هي اختي، هي غليظه 2600. ها سروالها 2600. ها هي اختي واحد البيجامه عاد بلو مارين، فيها الالوان، فيها لي طاي الكبير والصغير، الموبرة حرير. الفصاله ديالها ايفازي. ها سروالها، ها هو من التحت اختي، ها هو هذا 3000 ريال. هذه كدير 3000 ريال. وكاين هادو شانيل، ها هما هادو فيها الالوان، كاع الالوان كاينه، الطايات كاينين. ها هما هذا اختي 2400. ها المعلومات اختي، واللي بغى شي حاجه مرحبا. 06 03 98 36 69 دار البيضاء سباته. شكرا.